السلام عليكم اخوتي الجزائريين. والله تعبت بزاف ورانا غير نهضروا على هذه الممارسات اللي راهم يمارسوا فيها الاجانب في بلادنا اللي هي بلد الشهداء، بلد الرجال. يجي اجنبي سوري او مصري يمارسوا واحد الممارسات اللي هي ماشي من عاداتنا وماشي من تقاليدنا، فتح محلات حلاقة للنساء. هذه غير مقبولة. إذا لم تتدخل الدولة والجهات المعنية والسلطات ندخلوا احنا كشعب جزائري. والسلام عليكم. هذه هي.